يا عبدو. يا شوكة. شو في؟ لك عندي خبرية غير شكل. عنده خبرية لك تنكة بتنكة الدهر. هات لشوف شو الخبرية. عمك ابو النار طلع عنده ولد ومتجوز واحدة من لبنان كمان. شو عم تحكي؟ مو من لبنان يا عشنا، من بيروت. لك طول بالك شرشولي، فهمني فهمني شلون يعني عمي ابو النار متجوز وولد؟ عندي انا بساعدك. صف ورا صف ورا. عمك ابو النار جاب ولد ومتجوز وحده لبنانية يا رب. بسمع مو يا ريت تروح تقول لها لمرت عمك ام النار بتوفيق. خلص انت شو بدك بهالقصة؟ يلا اطلع من هون انت. ما تحكي عن لبنانية يا حبيبي. يلا حاجة رغي. ايوه سبيل. يلا يعني يا ايه. قال عمي ابو النار طلع متجوز وعنده ولد كمان ومن لبنان. شغلتك انت هيك خبرني النمس وتركه. الشعر الحكي لا الحكي ما في منه. شلون ما في منه يا ابي؟ ابي وقت تتاكد روح دور الحديد وروح نساله لابو النار. ايه رايح اساله. روح يلا روح.